أنا عبد الأمير، صاحب فروع عبد الأمير لأفلام الحماية العزل. طبعا أنا عندي الفروع، عندي 6 فروع. أنا في المجال ده بقالي 10 سنين، وفي مجال الإكسسوارات طبعا من أيام والدي الله يرحمه، بقالنا 52 سنة. طبعا أنا يعني الحمد لله بفضل الله كبرت الفروع عندي، كبرت المجال ده واشتغلت عليه بقوة لحد ما الحمد لله بقيت من أوائل الناس في المجال ده. انت بدأت تشتغل من وقت كام سنة؟ يعني شغال في المجال الاكسسوارات طبعا مع والدي وانا عندي 10 سنين، مثلا 9 سنين 10 سنين كده يعني. وأول شغلانة اشتغلتها بعد قد إيه؟ اول شغلانه اشتغلتها ايه؟ اول شغلانه اشتغلتها كان والدي هو صاحب، يعني هو اللي ماسك الدنيا وكنت انا تحت ايده. فطبعا اول حاجه طبعا شغلها لي هو طبعا ازاي يخليني اعتمد على نفسي. فطبعا دخلني في مجال الاكسسوارات. اول حاجه دخلني طبعا اعرف المخازن، اتعلم ازاي تظبيط الحاجه، وبعد كده يعني طلعني في المحل. وبعد كده الحمد لله بقى الواحد اجتهدت واشتغلت على نفسي. بتشوف إن السبب اللي وصلك للنجاح إن أنت تبدأ إيه؟ والله هو سبب من وصول النجاح ده طبعا اول حاجه طبعا ده فضل ربنا عليا، وطبعا قربي من ربنا. انا من الناس اللي انا الحمد لله قريب من ربنا جدا. وعندي صلاه الفجر دي اساسيه جدا، ده حاجه من سبب من اسباب نجاحي. وبعد كده بقى طبعا الاجتهاد، وانا من الناس اللي بشتغل 16 ساعه في اليوم. ولحد الان يعني انا من صغري بصحى من الساعه 9 لحد الساعه 1 او 2 بالليل لحد الان، وانا عندي فروع بصحى برضه الساعه 9 لحد برضه الساعه 1 او 2. ده سبب من اسباب نجاحي، يعني الحمد لله الواحد بيجتهد وبتعب، والحمد لله ربنا بيجازيني خير يعني. انا معايا ليسانس اداب اعلام. طب ليه ما كملتش في مجال الإعلام؟ والله بصي، هو انا طبعا زي ما انا بقول لحضرتك، انا راجل طلعت في بيت والدي كان راجل تاجر، تمام، وانا كملت الشغل بتاعه، وبقيت الحمد لله اتعلمت التجاره بقوه. وبالعكس انا استخدمت دراستي وحياتي الاعلام، يعني اللي انا يعني استخدمته في التجاره، واستخدمت الميديا وعرفت انجح فيها. بالعكس انا استخدمت الدراسه بتاعتي كتير. بيقولوا دايما إن العادات هي السبب في النجاح. تقدر تقول لنا إيه العادات اللي وصلتك للنجاح اللي أنت فيه ده؟ طبعا اللي انا كنت بستخدمها عامه، زي ما قلت لحضرتك، التركيز في حياتي المهنيه، اللي انا يوميا راجل مثلا يوميا انا من الناس اللي ما باخدش اجازات اصلا. من الناس اللي انا بشتغل كتير، من الناس اللي انا بهتم بشغلي قوي. واحسن حاجه انا بعملتها اللي انا بعدت عن الناس اللي هي تشغلني، حطيت نفسي في وضع اكون او لا اكون ايه. فدي حاجه انا الحمد لله بفضل الله مبسوط منها وفخور بيها يعني. لو يرجع بيك الزمن وعندك إمكانية إن أنت تغير أي تغير إيه؟ ابدا اي حد يعطلني، الموضوع ده مهم جدا يعني. في ناس وجودها في الحياه اللي هي تعطل الناس الناجحه يعني. فانا لو رجع بيا الزمان في ناس معينه انا كنت لازم ابعد عنهم من زمان يعني. وده فعلا حاجه اثرت في حياتي، هو انا اتعلمت منهم، بس لو رجع بيا الزمن لا انا ما كنتش اتعاملت معاهم تاني. موقف دايما بتفتكره. يعني انا فاكر من المواقف اللي انا كنت، انا زوجتي كمان اختها قاعده في القاهره في اكتوبر، فكنت انا لسه في طنطا وعندي فروع في طنطا، فجيت اكتوبر هنا. فانا انبهرت الصراحه باكتوبر وبزايد، وجيت قلت لها في وقت كده، قلت لها انا هيوصل مرحله ان انا هبقى اقوى واحد على مستوى الجمهوريه في مجالي. وفعلا الكلام ده مثلا من 4-5 سنين فاتوا يعني. وربنا كرمني، انا فتحت في اكتوبر وبعدين فتحت في زايد، وكان ده حاجه بالنسبه لي نقله قويه جدا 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 في حياتي العمليه والاجتماعيه يعني. فدي حاجه انا من الحاجات انا ما بنساهاش يعني. وانا من الناس اللي انا الحمد لله بفضل الله يعني، اللي انا ما بحط حاجه في دماغي بعملها بالنجاح بقى، بشقه، بتعب، فده رزق ربنا يعني. دايما بتسافر، فممكن تقول لنا ايه سبب يخليك دايما تسافر على طول؟ انا بسافر 8 مرات في السنه. بسافر طبعا، انا الحمد لله بفضل الله انا بدخل شغل، انا بستورد الخامات كلها بتاعتي. انا ما باخدش الخامات من تاجر من يد تانية يعني، لا انا بستورد، انا اليد الاولى. فعشان كده انا بجيب طبعا الخامات بتاعتي وببص على اي شغل جديد نازل في مجال العربيات يعني.
فالحته دي انا بهتم بيها جدا جدا يعني. طبعا اول حاجه بتقوي اسم عبده الامير. تاني حاجه طبعا بتوسع مداركي، طبعا بتخلي الوضع قدامي، الدنيا مكشوفه قدامي، بحيث ان انا اي حاجه جديده ادخلها. شكرا. شكرا.